السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة عقار وطبوغرافيا. السلام عليكم. التحفيظ الجماعي المجاني موضوع كيهم بزاف ديال الناس، وهذه فرصة اللي عنده أرض وبغى يحفظها، هذه هي الفرصة، لأنه تحفيظ مجاني ما كتخلص عليه والو. هما كيجيو عندك وكيحفظوا لك الأرض ديالك. غادي نعرفوا اشنا هو التحفيظ الجماعي المجاني، وغادي نعرفوا اشنا هي الوثائق المطلوبة، وغادي نعرفوا اشنو كيدار قانونيا الى ما كانتش الوثائق، الى ما عندكش وثائق وما عندكش الوراق ديال الارض اشنو خصك. التحفيظ الجماعي هو مسطرة قانونية كديرها الدولة عن طريق المحافظة العقارية. علاش؟ باش تحفظ الاراضي ديال شي منطقة كاملة دفعة وحدة. كيمشيو لشي منطقة وكيحفظوا الاراضي دفعة وحدة بلا رسوم بلا خلاص بلا حتى شي حاجة. علاش هاد الشيء؟ اشنو هاد الهدف ديال هاد الشيء؟ باش يحميو الملكية ديال الناس ويديروا الحدود بين الناس، باش ما تبقاش النزاعات، باش تحيد النزاعات ما بين الناس، وباش كل واحد يعرف العقار ديالو والارض ديالو. اشنا هي الوثائق المطلوبة من الناحية القانونية؟ الا كنتي مالك الارض وعندك وثائق، خصك تجيب هذيك الوثائق، تجيب بطاقة التعريف الوطنية، وتجيب سندات التملك الى عندك، رسم الملكية الى عندك، ولا عندك عقد شراء معاه رسم الملكية، ولا عندك إراثة، ولا عندك شهادة الحيازة. أي وثيقة عندك مكتوبة خصك تدلي بها توريها ليهم. وفوق هاد الشي كله خصك تكون عارف الحدود ديال الأرض ديالك، وعارف حتى الجيران باش يفهموا بأنك انت راه الأرض ديالك. وإلا ما كانتش الوثائق غادي تحفظ لك الارض ديالك بلا وثائق، ولكن خصك تكون حاضر، وديك اللجنه اللي جات تاخذ من عندك المعلومات ديال الارض كامله، وتعترف لهم بالحيازه، تقول لهم هاد الارض كنت حيزها كذا وكذا سنوات، وحيازه علنيه ومستمره. وهذه اشني علنيه؟ علنيه هي كل شي دوك الجيران والدوار وكذا كيعرفوك بانك انت كنتي حيز هذيك الارض، وكنت مستمره، كنتي كتحرثها وخدام فيها وهادئه، ما عمر وقع لك شي نزاع، ما فيها حتى نزاع. كتصرح بالحيازه لهذيك اللجنه قدام المهندس والمحافظ، وكيكونوا الجيران والشهود كيشهدوا بانك انت كنتي كتحوز هذيك الارض، وكيدار محضر. ولا ما كان تعرض كيدار لك محضر، ولا كان تعرض اشنو كيدار تعرض قانوني، كيدار محضر وكيدار اعلان، وكيتصاوب لك الرسم العقاري. ولا كان شي تعرض المحافظ كيحيل هذاك الملف ديالك على المحكمه، والقضاء المحكمه هي اللي كتفصل في التحفيظ، واش يبقى معلق ولا غتحفظ حتى يخرج لك الحكم النهائي. اللي مهم هو تكون حاضر، تكون حاضر، الحضور ديالك ضروري، وتكون حافظ الحدود ديال البلاد ديالك، وحافظ الجيران، وموجد الوثائق ديالك الا عندك، وإلا ما عندكش راه كتوجد اش غتقول لهم. ولا وقع لك شي نزاع ديك الساعه حاول تستشير مع شي مختص باش يوريك شنو خصك دير. كيدار واحد محضر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة عقار وطبوغرافيا. العقار خليك على بال، اتونسيون، خطوة بخطوة
تفهم العقار، الطبوغرافيا والهندسة بلغة بسيطة ومن الواقع. أنا اشتغلت سنوات في مجال الدراسات الطبوغرافية والعقار، وخدمت في مكتب دراسات، شركة دراسات طبوغرافية، وفي مشاريع ديال أراضي وبنايات وتحفيظ، وشفت بزاف ديال الناس تيطيحوا في أخطاء بسيطة ولكن كتسبب لهم مشاكل كبيرة. من هنا جاتني هاد الفكرة، نخلق قناة نوجه فيها أي واحد بغى يفهم المجال العقاري من الألف حتى الياء، بلا مصطلحات معقدة، بلا صداع الراس، بطريقة واضحة وسلسة وبسيطة جدا. في هذه القناة إن شاء الله غادي تلقى اللي خاصك تعرف قبل ما تتعامل في العقار. شريتي أرض ولا دار، ولا بغيتي تصوب الأوراق، ولا بغيتي المحافظة، ولا بغيتي الوكالة الحضارية، أي حاجة، كيفاش تتعامل مع الطبوغراف، شنو هي رخصة البناء، شنو هي شهادة المطابقة، شنو هو التحفيظ، شنو هو التسجيل، إجراءات كلها خطوة بخطوة. ونزيد من كثير من النصائح القانونية والهندسية اللي غتنفعك في تعاملك في مجال العقار، ولا في العقار ديالك انت اللي كتملكو انت، ولا شريتيه ولا ورثتيه ولا الى اخره. المهم انا غادي نحاول من جهتي انني المعلومات اللي عندي كلها ندلي بها، ونبحث كذلك في المجال مزيان ونوصل لك المعلومة الصحيحة. كل فيديو غادي نشارك معكم فيه معلومة واقعية موثوقة وحتى مجربة. ابتداء من هذا الفيديو إن شاء الله تعالى نبداو سلسلة مهمة. ما تنساش تشارك في القناة وتفعل الجرس، وتخلي في التعليقات شي سؤال ولا شي استفسار ولا شي حاجة اللي كتطرح انت وبغيتي تعرفها باش نجاوب عليها انا في الفيديوهات الجاية ان شاء الله تعالى. خليك معنا وخلي عقارك واضح، ومرحبا بك.